ديالي العزاز، حنا في ايت قمره ياك. على الحسيمه دابا قراب الحسيمه. هي البلاكه، هاي دور الحسيمه. ايت قمره. تحياتي الناس ديال ايت قمره. ولاني هالنهار سخيخن تا هو حقه متابعين ديالي. دابا حنا في الدخله للحسيمه. ما شاء الله ما قالوا لا الحسيمه تاكت الحسيمه كتشرح القلب والله العظيم. تحياتي الناس الحسيمه، تحياتي محمد ديال هولندا وصابرينا وعمو المغربي فاطمه اكعوش. الناس ديال الحسيمه تحياتي لهم الاصدقاء ديالي. ما شاء الله فاطمه هنايا. فاطمه لا تكع الفيديو تسمعني انت. متبعين ديالي حنا بلغنا المرصع، ها هي فيني بلغنا المرصع هاي ان شاء الله يا ربي. مشات تشوفها لهاج. شوفوا تبارك الله المرصع. هذاك الباطو، ها الباطو هذاك ما شاء الله قداش رفدتو الباطو، رفد العالم كله. شوف شنو حسب لك. خبط سكك خبط هذاك بان تشوفيه عند خالك حمد. شوف فيه كل شيء، فيه العالم. قد عرفتيش كاين الزيت الحبيب هذا قد ما شاء الله على باطو. مرصاد الحسيمه. ها هي تبارك الله ما شاء الله. الحوت تبارك الله. كاين شنو يقولوا لهذا الاحمر الحاج الاحمر. المتبعين ديالي راه خدينا الحوت هنا في المرصع 90 درهم من الطرف. الكلاما اللويزي الصول الميرنا كل شيء كاين. ها كي غيخرع الميدان لي كروفيت لي كالامار لي زون لي ميرلو لي روجي خزا ياه ما شاء الله. محمود بسم الله ارشيله بسم الله. شنو النوع ديال الحوت الحاج هنا؟ كاين سيبيا، ايوا كاين الروجي، كاين شامبو اللي دابا الميرنا، ما شاء الله. كاين كروبي، كاين لويزي تبارك الله. كاين الشاطره تبارك الله. كاين لي روج لي اخر روايال، كاين ديك كيعيطوا لها يا ربي لا دوغات غري لا دوغات بلون انواع. تبارك الله. المتبعين ديالي اللي بغى يشبع الحوت يجي للمرصع هنا الحسيمه، وهذا ناخذ الحوت وينقيوه هناك، وهذا نمشي تعدلو كيتيح الثمن مناسب. مرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا. شي حاجه جوده ومرحبا بكم. مرحبا. عند شنو سميتك انت؟ نقول لكم مرحبا بكم عند مولاي احمد. مولاي احمد الحواد. مرحبا بكم عند مولاي احمد الحواد قبل الباطو. الله يسخر الله يجيب تيسير. الله يسخر الله يسخر. ها كاين متبعين ديالي. ها المرصه فين هي؟ اجي راه ما شاء الله المرصه عامره تبارك الله. وصلى على النبي ما شاء الله ما شاء الله.
ما شاء الله ما شاء الله على بارطو. متبعين ديالي العزاز، ها هي الخلال اللي عندنا ومازال يجيب لنا الشلاضه. ها هي قلنا له جبنا الشلاضه فين هي. المتبعين ديالنا الشليضه ها هي جابوا لنا الحوت، وهذا الشيء اللي كاين. تبارك الله والصلاه على النبي، ما شاء الله ما شاء الله. هذه هي الفلوطه ديالنا. عندنا البروفيت، كاين الكلامان، كاين الميرنا، كاين اللويزي. هذا ما عرفت شنو يقولوا له، سير اجناس ديال انا ما عرفت شنو هو. ما نعرف واحد النوع د الحوت ما عرفتوش شنو كيقولوا له، ما نعرف. كل واحد خيره في دارو. المتبعين ديالي دابا تغدينا، كنا في المرصه ديال الحسيمه، جينا نغسلو يدانا لابابو. لقيت هاد السقايه هنايا ما شاء الله. اسكت خليني. متبعين ديالي العزاز، دابا جينا البحر هذا ديال الحسيمه. حنا سطالينا هنايا واحد الغابه ما نقولكمش، شي غزاله كتحمق. الغزاله الغابه ها هي، ما عرفتش البلاصه شنو كيقولوا لها. دابا نسول الراجل بنت اختي، نسولو على البلاصه، هو ولد البلاد. نشوفوا شنو يقولوا لهذا البلاصه هذه، ما نعرف. شوفوا تبارك الله والصلاه، شوفوا غير زيدوا قدامي زيدوا. كاين هنا البراريك، ها شوفوا كاين هنا البراريك، كاين هنا البراريك والرمله. هذا ماشي بحال البحر ديال الجبهه، البحر ديال الحسيمه فيه الرمله، ماشي بحال البحر ديال الجبهه. فيه البراريك وفيه والله غزال الصراحه الله، والله ليله غزال. بحر الحسيمه هو هذا. تبارك الله الدنيا زايده هنايا. ما شاء الله. الصوفة مع الطرف البحر كتجي لذيذة تاريخية. الشهوة الدراري وصافي كناخدوها للدراري. تبارك الله ما شاء الله. ديالي العزاز على قلبي، هالنهار جينا البحر ديال الحسيمه ما شاء الله كيحمق، ما شاء الله كيحمق غزال. صراحه الله انا عام غير العائله ديالي، انا معاهمش. تبارك الله ما شاء الله. وعامر غزال ويقولوا له قال لك البحر ديال السينيه عامر. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله وصلى على عامر المواجهه قربوا تاليني. المتبعين ديالي العزاز، لقينا واحد البير حنا كندلو منه كنغسلو منه رجلانا. طلع ولد اختي ما شاء الله ما عرفتش تدليه. صغير داكشي علاش
خاصك تهبطو مقلوب. هاي انا هبطت نقلب. شي 70 متر هكا. انا مولف مع هذا الشيء. اول مره. ياك ايه انا مراكش برافو. ما شاء الله. صافي يا صافي. هذا مخيم اللي بغى يجلس بالنهار، اللي بغى يجلس بالليل كيكرو. وهاد الغابه هذه احنا تلقينا واحد السيد من مراكش راه داير القيطوم ديالو وجالس، قال لك هاد يومين الدنيا هانيه ما كاينش اللي يدوي معاه ولا شي حاجه. هذا البحر ديال السواني حسيمه. المتبعين ديالي كاين قهيوه واحده البحر، قهيوه متنقله. كي الحركه شويه عندكم شنو كيسلى؟ شويه مزيان. شويه مزيان. البركه وصافي. الناس راه كتعرف الوقت. دابا كلشي ولا يدير هذه القضيه هذه مع الطرق، مع وكتطحن القهوه وكتبيع. شحال الربعه عندك كيلو؟ لا الكيلو ما كنبيعش انا. ما كنبيعش لحقاش هذه ما كيديها حدا، كيديها غير صحاب لاباري. متابعين ديالي العداد، السلام عليكم. ان شاء الله يا ربي غنمشيو بحالنا، وهذا الشيء ما كيتشبعش والله العظيم. الشيء مزيون بزاف، كنحمق مزيون بزاف. البحر الحسيمه غزال ما شاء الله.